لا يهمنك بنات القبايل والعبي لا يهمنك بنات القبايل كانوا فالصيلة. تخيل معايا اللحظة ديت، انت واقف وسط فرح، ضحك، طبول، ناس بترقص من حواليك، وفجأة تنزل عينك تحت شوية على رجل واحدة بترقص قدامك، تلاقيها مش رجل بني آدم، وتبص تاني تلاقي الوش اللي جنبك جلده خشن زي قشرة الشجر القديم، ومحدش حواليك حاسس ان في حاجة غلط غيرك انت. الحكاية اللي هقولها لك النهاردة اتقالت وترددت في الكويت من سنين طويلة، وسابت وراها اسم مطربة اختفت من الوجود في ليلة واحدة، اسمها نورة أو التجاجة، اللي غنت في فرح ما كانش فرح بني آدمين. اسم التجاجة ده مصطلح خليجي معروف بيتقال هناك على الفنانة الشعبية اللي بتحيي الأفراح مع فرقتها على الطبول والضفوف. ونورة هنا كانت مش أي تجاجة عادية، كانت صوت التسعينات في الكويت كلها، صوتها قوي، أغانيها اللي بتكتبها وبتلحنها بنفسها خلوها الاسم اللي كل عريس وعروسة عايزينها في يوم فرحهم. الأمراء والعائلات الكبيرة كل الكويت كانت عارفاها، بس اللي محدش كان يعرفه إن آخر حفلة هتحييها نورة في حياتها هتفضل تتحكي لعشرات السنين اللي جاية. القصة بتاعتنا بتبدأ بمكالمة تليفون عادية جدا، صوت ست. نور الطقاقة، أنا محتاجاكي تحيي فرح بنتي، أرجوكي، بنتي مصممة إنك أنت اللي تحيي لها الفرح، وقلبها هينكسر لو معرفتيش تيجي، أرجوكي. جدا صوت ست هادي، بس في حاجة في نبرة صوتها صعب يتوصف. نورة، أنا محتاجاكي تحيي فرح بنتي. نورة كان في يوم أجازة الفرقة ورفضت بأدب، قالت لها معلش والله بس ده يوم أجازتنا. الست ما مسكتش نفسها وصوتها بدأ يتكسر، أرجوكي، بنت مصممة إن لازم انتي اللي تحيي لها الفرح وقلبها ينكسر لو معرفتش تيجي، أرجوكي تعالي. نورة ساعتها حست بحاجة غريبة في الإلحاح ده، حاجة مش طبيعية، بس في الآخر رضيت لأن الست عرضت عليها أجر كويس جدا وخدت نورة ميعاد، وبالفعل راحت الفرح. والفرح كان اليوم اللي الست كلمتها فيه الساعة 10 بالليل، واديتها العنوان بيت في منطقة الصباحية جنوب مدينة الكويت. ومن ساعتها وقلب نورة مقبوض، وحست اللي في حاجة غريبة وما كانتش عايزة تروح، بس هي وعدت الست، والتجاجة ما بتكسرش كلمتها. الفرقة كانت 6 بنات وتحركوا مع نورة بعدة الشغل بتاعتهم، وصلوا العنوان الساعة 10 زي ما اتفقوا على الميعاد بالظبط. البيت كان ضخم، أنوار في كل مكان، زينة متعلقة، طبيخ وأكل مفروش على موائد كبيرة، ناس كتير جدا، أكتر بكتير من أي فرح عادي، لدرجة إن الفرقة يا دوبك بس قدرت تتحرك عشان تخش البيت. استقبلهم والد العروسة على الباب وخدهم ودخلهم أوضة خاصة بيهم عشان يغيروا هدومهم ويستعدوا. وهنا بدأت أول علامة، بنات من عيلة العروسة دخلوا يسلموا على الفرقة. الترحيب كان كتير، الابتسامات كانت واسعة، بس لما ايديهم لمست ايد نورة والبنات كل واحدة فيهم حست نفس الحاجة بالظبط، جلد خشن صلب زي الحجر وبارد بطريقة غريبة. شمس، واحدة من الفرقة، قربت من نورة وهمست في ودنها. نورة، قلبي خايف مش عارفة ليه. نورة ساعتها كانت حاسة بنفس الشيء بالظبط، بس حاولت تطمن نفسها وتطمن الفرقة، وقالت لهم يلا بينا نبدأ عشان نخلص اليوم الغريب ده. خرجت الفرقة لقاعة الحفلة. القاعة كانت من أكبر وأفخم الحفلات اللي حضرتها نورة في حياتها، موائد مليانة أكل، مجوهرات على الحريم ملهاش حصر، والعروسة قاعدة زي الصنم في نص القاعة، والعريس واقف جنبها لابس زي عثماني قديم. بدأت الطبول وبدأت الغنى، بس كان كل ما الوقت يعدي
كل ما الحماس كان بيزيد بشكل مش طبيعي خالص. الناس بترقص بطريقة هستيرية، الأصوات بتعلى جامد، الأرض بدأت تتهز تحت رجلين الفرقة وهي بتغني. وفي لحظة وسط الرقص الفساتين بتاعت الحريم اترفعت شوية، وكل الفرقة شافت في نفس اللحظة الرجلين اللي تحت الفساتين ما كانتش رجلين بني آدمين، كانت رجلين حيوان. واحدة من البنات من الصدمة أغمى عليها في وسط القاعة. نورة بكل جرأة وهي من جواها بترعش منعت الفرقة ان هم يوقفوا او تصرخ، ومسكت نفسها وقالت للبنات بهدوء ظاهري كملوا الغنى، محدش يوقف، محدش يوريهم اننا عرفنا. وسحبت البنت اللي اغمى عليها لناحيتها وهمست لها وهي بتصحيها استحملي شوية بس، لازم نكمل عشان نطلع من هنا بسلام. البنت فتحت عينها بالعافية وسألتها بصوت مرعوب نورة انت عارفة احنا قاعدين مع مين؟ ردت نورة وصوتها بيرتجف بس كلماتها ثابتة. عرفت دول جن، بس مفيش حل غير اننا نكمل ونستحمل. لو حسوا ان احنا عرفنا وخايفين مش هنخرج من هنا. بعد اول فقرة من الغنى نورة طلبت تاخد استراحة صغيرة وطلعت لوحدها الدور التاني من البيت عشان تاخد نفسها. الدور التاني من البيت كان مختلف تماما عن تحت، مليان تراب ومهجور وكأن مفيش حد دخله من سنين. حست بتعب غريب مش طبيعي ودخلت أول أوضة لقيتها ونامت على السرير وعينها راحت في النوم في ثانية وشافت كابوس. ست لابسة فستان اسود وشها مش واضح وبترقص وراها وهي بتصرخ صريخ ما يتوصفش. وصحيت فجأة قلت تنزل عشان تلحق فرقتها. في اللحظة ديت سمعت صوت همسة قريبة جدا من ودنها، الصوت بيتمتم وبيقول غني انا بحب صوتك. نزلت نورة لفرقتها بسرعة مش قادرة تقول اللي حصل لها، واستمرت الحفلة. والفرقة عارفة دلوقتي بشكل مؤكد انهم مش بيغنوا البني ادمين، بس مفيش رجا. الوقت بيعدي ببطء رهيب، كل دقيقة بتعدي كأنها ساعة. نورة قررت حاجة واحدة بس، انهم يكملوا لغاية اذان الفجر، لان في المعتقد الشعبي الفجر هو الحد اللي بيروح فيه عالم الجن وبيرجع كل حاجة لطبيعتها. وفعلا مع اقتراب الفجر بدأ الجو يبرد بشكل رهيب، وفجأة اتقطعت الكهرباء بالكامل، ضلمة كاملة. الأصوات اتقطعت فجأة كأن حد نزل الزرار. الفرقة كلها بدأت تصرخ من الرعب. نورة في وسط الضلمة كانت بتقرا في قلبها وبتقول للبنات محدش يصرخ، دي فرصتنا، يلا نهرب. خرجوا من البيت جري وبالعافية لقوا الباب، وأول ما خرجوا من البيت بره لقوا راجل عجوز واقف قدام البيت باصص لهم بدهشة. انتوا بتعملوا ايه هنا؟ نورة وهي لسه مرعوبة ردت عليه كنا بنحيي فرح في البيت ده. الراجل اتصدم وقال جملة سابت نورة والفرقة متجمدين مكانهم. أي بيت، البيت ده مهجور من عشرات السنين، محدش عايش فيه من زمان. نورة لفت وراها شافت البيت اللي كان فيه لسه، بس مفيش نور، مفيش زينة، مفيش صوت، بيت فاضي تماما متغطي بالتراب وكأن محدش دخله من عمر. ومن ليلتها نورة خدت قرار ما قدرتش ترجع فيه، اعتزلت الغنى نهائيا هي وفرقتها الست بنات، ومن غير ما تقول لحد السبب الحقيقي اختفوا من الأوساط الفنية نهائي ومحدش قدر يتواصل معهم تاني. القصة اتسربت بالتدريج من هنا وهناك لحد ما بقت أشهر حكايات الرعب الشعبي في الكويت، وفضلت تتحكي من جيل لجيل، من واحد صدق واحد كذب لحد يومنا ده. نورة توفت سنة 2016، دفنت معاها سر الليلة اللي غيرت حياتها للأبد. السؤال لك انت، لو كنت مكان نورة وعرفت انك بتحيي فرح مش لبني ادمين، كنت هتكمل غنى زيها ولا كنت هتحاول تهرب من اول لحظة شكيت فيها؟ اكتب لي رأيك تحت في الكومنتات، ويا رب اكون خفيف عليكم. سلام عليكم.